26 جانفي 2022. لهنا رانا في la rue de France ورايحين نهبطوا الهبطة هذه اللي هي رقية غيموز، نهج رقية غيموز ex فارنا. Je pense بالك راني غلطة في النطق، بالك راني غلط. Voilà هادي تهبطنا المقعد الحوت، اسمها à gauche مقعد الحوت، à droite رحبة الصوف. Voilà يعطيكم الصحة. Voilà منا مقعد الحوت. Constantine Maville, page sur Facebook, Constantine Maville, chaîne YouTube.